اكبر، الله اكبر. هاي القوات الامنية، شوفوا الاسواق تتقدم على المواطنين. هاي الاسواق، هاي الاسواق تتقدم. شوف السرعة مال الجيش. هاي اسواق تتقدم، اسواق تتقدم. الاخوان حتى يشوفون كل وسائل الاعلام، شوفوا شلون يطلقون على المتظاهرين. الاخوة الاعزاء، والله سلمية، والله العظيم طبوا وكذب، والله طبوا وكذب. شوف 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 ذولا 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 اركض بابا، طلعوا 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 بالهروات بالعصي. الله اكبر، والله العظيم سلمية، والله العظيم سلمية. شوفوا ذولا اجوا فرقوا الناس، وهاي بالعصي، وهاي السيارات مالتهم والدهس، والله اشكال الوان. شوفوا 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 اخوان، شوفوا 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 يا اخوان. هاي كربلاء، هاي كربلاء، هاي كربلاء المقدسة. شوف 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 هذول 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 هذول. شوف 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 قوات أمنية منفلتة، والوضع الآن منفلت، والله العظيم سلمية. وحوادث الدهس كثرت، ويدخلون بسرعة عالية في كربلاء. هؤلاء هم المتظاهرون اللي يقول فيها السلاح هذا، هذول المتظاهرين. وين سلاحك؟ وين سلاحك؟ ها؟ عندك سلاح؟ هذا سلاحي، هذا سلاحي، عندك سلاح؟